حبايبي طلاب الجمهورية من أسوان الإسكندرية، أهلا بيكم الحصة التأسيسية في منهج تالتة إعدادي. أول وحدة هنبدأ بالكيمياء. إيه ده يا مستر، هو إحنا عندنا كيمياء؟ طبعا السنة دي أنت عندك كيمياء هاخدك وفيزياء وأحياء وجيولوجيا. إيه يا مستر، ده الحاجات دي بتاعت ثانوي. أنت عندك بدايات الثانوي وبناء عليه إحنا هنمشي وحدة واحدة مع بعض. الوحدة الأولى تتكلم على الكيمياء. مستر انا اسمع الكيمياء دي رخمه، العيال بتنتحر في الثانويه العامه ويموت واللي يسيب الثانويه واللي يبطل لا احنا نتأسس. هما بص بينتحروا بيتضايقوا بيتخنقوا علشان مش متأسسين. احنا دورنا النهارده نأسسك علشان ما تنتحرش زيهم. هنوصل مع بعض كده خطوه خطوه مع بعض كده عشان تبقى انت بروفيشنال داخل الامتحان مش خايف. بص يا شباب كده، مبدئيا احنا ربنا ادانا نعمه مش واخدين بالنا منها هنا اسمها العقل. للاسف انت راكنه شويه، فانا بقول لك ابدا معايا كده، نظفه شغله اشتغل بيه استخدمه خلاص كده، وابدا معايا هنتاسس واحده واحده في الكيمياء ونركز مع بعض. مبدئيا ايه اول حاجه في الكيمياء؟ عندنا حاجه اسمها الماده. يبقى اول تعريف عندنا في المنهج حاجه اسمها الماده. يعني ايه ماده؟ المادة ركز معايا كده، كل ما له كتلة وحجم. كل ما له كتلة وحجم، أي حاجة ليها كتلة وأي حاجة ليها حجم تبقى مادة. يبقى المادة كل ما له كتلة وحجم. العلماء قال لك ممكن أقول كل ما له كتلة ويشغل حيز من الفراغ. يبقى ممكن اقول كل ما له كتلة وحجم او كل ما له كتلة ويشغل حيز من الفراغ. اي حاجة ليها كتلة واي حاجة ليها حجم تبقى مادة. كل ما له كتلة ويشغل حيز من الفراغ. طب احنا اذا واحدة مع بعض. اذا ايه تعريف المادة؟ ايوه قول معايا، كل ما له كتلة وحجم. عسل انت كده كويس معايا. طب لو المادة اتغيرت، مستر هو القلم ده مادة؟ له كتلة وله حجم. طب الهواء مادة؟ له كتلة وله حجم. مستر ازاي هو الهواء مادة؟ يعني اوزنه ازاي؟ قال لك الهواء ده لو جبناه، لو هات بالونة اوزنها على الميزان تطلع 5 جرام مثلا، انفخ فيها وزنها مرة تانية تطلع 5.5 جرام. كده انت الهواء اللي جوه البالونة وزن نص جرام وكمان كبر معاك خد مساحة. يبقى اذن الهواء مادة عشان له كتلة وله حجم. طب الموسيقى مادة؟ لا بعرف اوزنها ولا بعرف ولا شايفها فين بالظبط، معرفش امسكها، يبقى ما تعتبرش مادة. طب المادة لو اتغيرت تدي كم نوع من التغير؟ قال لك عندنا نوعين من التغير، اما ان يكون تغير فيزيائي او تغير كيميائي. خلي بالك معايا، يبقى القلم ده لو اتغير يتغير لحاجتين، يا فيزيائي يا كيميائي. والله لو انا كسرته يفضل بلاستيك، لو انا طحنته يفضل بلاستيك، لو انا عجنته في ايدي كده يفضل بلاستيك. طب لو حرقته يفضل بلاستيك؟ قال لي لا. يبقى انت عندك كده نوعين من التغير، اما ان يكون تغير فيزيائي او تغير كيميائي. بس نقول مع بعض انواع التغير. فيزيائي، وهنقولها هتظهر دلوقتي قدامك، فيزيائي وكيميائي اهو واحده واحده مع بعض كده. يبقى اول نوع من التغير حاجه اسمها ايه؟ تغير فيزيائي. تغير ايه؟ فيزيائي. النوع الثاني تغير كيميائي. يبقى ما هي انواع التغير في الماده؟ ايوه قول فيزيائي وكيميائي. طب ارجع لي كده واحده واحده. يعني ايه ماده؟ كل ما له كتله وحجم، او كل ما له كتله ويشغل حيز من الفراغ. اي حاجه ينفع نوزنها ونمسكها اسمها ماده. الماده لو غيرناها تبقى كام حاجه؟ تبقى تغير فيزيائي وتغير كيميائي. طب ايه الفرق الفيزيائي والكيميائي؟ قال لك الفيزيائي هو تغير في الشكل الخارجي، مسكنا الماده كسرناها طحناها دوبناها في الميه تغير فيزيائي، او سخناها. لا. طب لو حرقناها يا مستر يبقى تغير كيميائي. طب ثانيه واحده يا مستر، يعني انت عايز تقول لي مثلا معايا قالب زبده سيحته؟ قال لي لا ده فيزيائي. ليه بقى؟ عشان لو اتجمد مره ثانيه يرجع زي ما كان. يبقى الماده لو اتغيرت ورجعت زي ما كانت فيزيائي. طب لو اتغيرت وما رجعتش زي ما كانت يبقى كيميائي. يبقى الفيزيائي هو تغير في الشكل
الخارجي. طب الكيميائي تغير في التركيب الداخلي. يبقى الفيزيائي تغير في الشكل الخارجي والكيميائي تغير في التركيب الداخلي. عندي كم نوع من التغير؟ فيزيائي وكيميائي. الفيزيائي شكل خارجي والكيميائي تركيب داخلي. دي انواع التغير. يبقى الماده كل ما له كتله وحجم، والتغير نوعين، كيميائي وايه؟ وفيزيائي. الفيزيائي شكل خارجي والكيميائي تركيب داخلي. بص معايا كده. التغير الفيزيائي ايه تعريفه؟ هو تغير في الشكل الماده الخارجي، ان الماده تتكسر. بص معايا كده. زي ايه طيب؟ قال لك زي الطحن، تغير فيزيائي. التكسير، تغير فيزيائي. الذوبان، تغير فيزيائي. يبقى طحن، تكسير، ذوبان، تغير فيزيائي. يبقى الفيزياء هو تغير في الشكل الخارجي، ان الماده تتكسر، تطحن، ممكن تدوب في الميه، ده تغير فيزيائي. لكن التغير الكيميائي يبقى النوع الاولاني تغير فيزيائي. الكيمياء تغير في التركيب الداخلي، انك انت تمسك الماده تحرقها، فلما تحرقها تولع فيها، ما ينفعش نرجعها زي ما كانت وتديني ماده جديده اصلا مش هي الماده الاصليه. زي مين مثلا؟ يبقى الكيميائي تغير في تركيب الماده الداخلي بحيث يعطي مواد جديده. يبقى واحده واحده. التغير الفيزيائي تغير في الشكل الخارجي، الكيميائي تغير في التركيب الداخلي بحيث يعطي مواد جديده تختلف في خواصها عن خواص الماده الاصليه. زي مين مثلا؟ بص معي كده. لو احنا جبنا مكعب من او قطعه من الفحم، ماشي، فحم كده سي زائد، ولعنا فيه O2، جبنا فحمايه حرقناها، اللي يطلع منها شكله ايه؟ قال لي شكله يا مستر دخان، يديني CO2 ويطلع ماده كده رماد لونه كده فض شويه، مبيض شويه. يبقى اذا لما حرقت الكربون الفحم ولعت بيه في النار، حرقته على النار كده، اداني دخان وطلع رماد كده، ده اسمه تغير كيميائي، تغير في التركيب الداخلي، تغير في التركيب الداخلي. يبقى الفيزيائي تغير في الشكل الخارجي والكيميائي تغير في التركيب الداخلي. ده بالنسبه لانواع التغير. حلو جدا. يبقى لو قلنا الماده كل ما له كتله وحجم، والتغير فيزيائي وكيميائي، والفيزيائي تغير في الشكل الخارجي والكيميائي تغير في التركيب الداخلي. طيب بعد كده هنتكلم على مين؟ على تركيب الماده. العلماء قالوا ان الماده مركبه من حاجتين. تركيب الماده مكونه من ايه؟ احنا خلي بالك في فرق بين تغير الماده وتركيب الماده. لو قلت لك ما هي التغيرات التي تطرأ على الماده، هتقول لي فيزيائي، قول معايا، وكيميائي، ماشي. لكن ما هي مما تتكون الماده نفسها؟ العلماء قالوا ان الماده مكونه من جزيئات، والجزيئات مكونه من ذرات. حلو جدا. يبقى الماده مكونه من جزيئات اهي، والجزيئات مكونه من ذرات. طب خطوه خطوه معلش يا مستر معايا، ايه الفرق بين الجزيء والذره؟ تعال اقول لك مثلا، خد مثال معايا. لو قلنا البحر، لو خدنا منه كوبايه ميه عباره عن قطرات ميه بالشكل ده، والكوبايه دي مكونه من حاجه اسمها H2O، دي ذره. يبقى واحده واحده كده. البحر كله ماده، كل نقطه منه جزيء. بعد كده النقطه دي مكونه من ايه من جواها؟ تحتوي على مليارات الذرات من حاجه اسمها H2O. مستر ما فهمتش قوي. اديك مثال تاني، تمثال ابو الهول مكون من ايه؟ قال لك ابو الهول ده ماده اهو، ابو الهول ده ماده مكون من ايه؟ قال لك مكون من صخور ضخمه. اسمها ايه الصخور دي؟ اسمها حجر جيري، بيسموه كربونات كالسيوم. يبقى خلي بالك معايا، ابو الهول ده ماده، ده كده ماده. الحجر الجيري ده عباره عن جزيء
طب العلماء لما مسكوا الحجر الجيري لقوه مكون من 5 حاجات: كالسيوم، كربون، اكسجين. الكالسيوم ذره واحده، والكربون ذره واحده، والاكسجين 3 ذرات. يبقى لو احنا رسمنا كربونات الكالسيوم نرسمها كده: كالسيوم، كربون، اكسجين، بهذا الشكل كده، بالشكل ده. ذره كربون في النص، ذره كالسيوم، و3 اكسجين. يبقى مما يتكون تمثال ابو الهول كذرات: كالسيوم، كربون، اكسجين، بالشكل ده. يبقى اذا ابو الهول ده كان ماده، الحجاره اللي جواه جزيئات اسمها حجر جيري، والحجر الجيري مكون من حاجه اسمها كربونات كالسيوم، كل واحده منهم اسمها كالسيوم، كربون، اكسجين. يبقى الماده مكونه من ايه؟ من جزيئات، والجزيئات مكونه من ذرات. كده انت ماشي معايا خطوه خطوه. ماده اتغيرت فيزياء وكيمياء، اتكون الماده مكونه نفسها من جزيء ومن ذره. حلو جدا. ايه اللي بعد كده؟ قال لك تكوين الجزيئات. يعني ايه جزيئات؟ اصغر جزء للماده يوجد منفردا ويظل محتفظا بخواص الماده. اصغر حاجه في الماده بس تفضل زي شكل الماده بالظبط، شكل الماده الاصليه. يعني ايه مستر؟ يعني مثلا هات مكعب سكر اللي هو سكر النبات ده، طعمه ايه؟ طعمه مسكر. طب لونه ايه؟ لونه ابيض. طب بيدوب في الميه. طب كسره كده على ايدك كده، وخد حته من اللي انت كسرته كده وشوف لونها، هتلاقي لونها ابيض. طب طعمها ايه؟ طعمها مسكر. طب دوبها في الميه، بتدوب في الميه. اذا كل ما كسرنا اكتر، اللي طالع من المكعب ده ابيض مسكر بيدوب في الميه، ده اسمه جزيء. يبقى طالما الماده ما اتغيرتش اسمها جزيء. يبقى اذا الجزيء اصغر جزء للماده يوجد منفردا ويفضل نفس خواص الماده، يظل محتفظا بخواص الماده. طيب ده بالنسبه للجزيء. يبقى الجزيء اصغر جزء للماده يوجد منفردا ويظل محتفظا بخواص الماده. اصغر جزء للماده يوجد منفردا ويظل محتفظا بخواص الماده، ده الجزيء. بس انت مثلا قلت لي ان الجزيء او الماده مكونه من ايه؟ من جزيئات، والجزيئات جواها ذرات. اديني مثال كده. مكعب السكر ده كان ايه؟ كان ماده. لما كسرناه حتت بقى ايه؟ بقى جزيء. طب يا مستر لو احنا خدنا حته من دول وحطيناها تحت الميكروسكوب هنلاقي رمزها كده C6 H12 O6، يعني مكونه من كربون وهيدروجين واكسجين. دي ذرات بقى. مستر معلش ثانيه واحده، هو المكعب ده انا شايفه والجزيء انت شايفه. على فكره لو انت جبت كيس سكر كده، كيس افتحه كده وخد حبايه منه، ما هو ده الجزيء. لكن الذره دي انت ما بتشوفهاش. اصل خلي بالك معايا، علم الكيمياء هو علم ما يرى وما لا يرى. ايه؟ حاجه انت بتشوفها وحاجه ما بتشوفهاش. اللي انت شايفه قد يكون ذره وقد يكون جزيء، لكن اللي انت مش شايفه، اللي انت شايفه يا اما ماده يا اما جزيء، لكن اللي انت مش شايفه ده الذره. الذره دي حاجه ما بنشوفهاش اصلا، بتتكبر مليارات المرات بالميكروسكوب الالكتروني وانت ما بتشوفهاش اصلا، احنا بنتخيلها تخيل. يبقى علم اللي ما يرى في الكيمياء هو الذره، هو الجزيء والماده. يبقى نرجع تاني يا شباب كده، قلنا ان مكعب السكر كان ماده، حبيبات السكر جزيء. تمام، ده ما يرى. يبقى علم الكيمياء قلنا علم ما يرى وما لا يرى. طب مين اللي ما بتشافش؟ الذره. هو انت عمرك شفت ان لو انا مثلا مسكت مثلا حبايه سكر اقدر اقول فيها ده كربون وده هيدروجين ده اكسجين؟ لا، دي حبايه سكر، لكن مكوناتها انت ما بتشوفهاش، يبقى دي اسمها ذرات. يبقى تعريف الجزيء اصغر جزء للماده يوجد منفردا ويظل محتفظا بخواص الماده. مين بعد الجزيء؟ قال الذره. ايه تعريف الذره؟ اصغر وحده بنائيه للماده يمكن ان تشارك في التفاعل الكيميائي. بص معايا كده اهي، اصغر وحده بنائيه للماده يمكن ان تشارك فين؟ في التفاعل الكيميائي. ده تعريف الذره. اصغر حاجه. مستر معلش ايه الفرق بين الجزيء والذره؟ الجزيء على الاقل حاجتين مع بعض، يعني ذرتين مع بعض، 3 ذرات مع بعض، 20 ذره مع بعض، ده جزيء. لكن الذره حاجه لوحدها.
تعالى مثلا اقول لك انت قاعدين في الفصل، فقلت لك وانتوا خارجين يا شباب امشوا جزء جزء. يعني ايه جزء جزء؟ يعني على الاقل 2 مع بعض. لكن لو قلت لك امشي واحد واحد يبقى كل واحد لوحده، يبقى الجزيء حاجتين مع بعض، الذره حاجه لوحدها. بس ده الفرق ما بينهم الفيصلي يعني، مش اكتر من كده. طيب ايه بعد كده؟ مستر انت ماشي معايا خطوه خطوه كده. قلت لي الماده، وقلت لي تغير الماده، وقلت لي تكوين الماده. الماده مكونه من جزيئات وذرات. طب انا عايز يا مستر عندي كده يعني فضول اعرف ايه اللي جوه الذره، او ايه يعني ايه مكونات الذره نفسها. تعال نشوف مع بعض كده. احنا اتكلمنا عن الذره، قلنا ايه؟ اصغر وحده بنائيه للماده يمكن ان تشارك في التفاعل الكيميائي. النقطه اللي بعدها بتتكلم على ايه بقى؟ على مكونات الذره. بص معايا كده على الشاشه معايا. طيب الاول يا شباب خلي بالك معايا كده، انواع الجزيئات. قال لي عندنا نوعين من الجزيئات، اما ان يكون جزيء عنصر، واما ان يكون جزيء مركب. تعالى واحده واحده. يبقى احنا مشينا خطوه خطوه. بدانا بالماده، كل ما لها كتله وحجم. الماده اتغيرت معايا، تغير فيزيائي وتغير كيميائي. الماده اتركبت من ايه؟ من جزيئات ومن ذرات. الجزيء بقى اما ان يكون جزيء عنصر، واما ان يكون جزيء مركب. خلي بالك معايا، احنا قلنا ايه؟ عندنا ماده، عندنا جزيء، عندنا ذره. الجزيء ده اما ان يكون جزيء عنصر، واما ان يكون جزيء مركب. طب يا مستر ايه الفرق؟ جزيء العنصر مكون من ذرات متشابهه، وجزيء مركب مكون من ذرات مختلفه. يعني ايه عنصر؟ لو قلت لك هيدروجين يبقى كل اللي جواه هيدروجين. طب لو قلت لك اكسجين كل اللي جواه اكسجين. طب لو قلت لك ميه هتقول لي لا يا مستر ده الميه هيدروجين واكسجين مع بعض. يبقى جزيء العنصر مكون من ذرات متشابهه، وجزيء مركب مكون من ذرات مختلفه. يبقى انواع الجزيئات يا شباب واحده واحده كده. انواع الجزيئات عنصر ومركب. العنصر مكون من ذرات متشابهه، والمركب مكون من ذرات مختلفه. تمام. يبقى واحده واحده كده. جزيء العنصر مكون من ذرات متشابهه، وجزيء المركب مكون من ذرات مختلفه. بص معايا كده واحده واحده هنقول مع بعض اهو. اولا انواع الجزيئات قلنا خلاص. العنصر بقى اهو، العنصر مكون من ذرات متماثله. طب ازاي؟ قد يكون العنصر، ركز معايا كده، قد يكون من ذره واحده، وقد يكون من ذرتين، وقد يكون من 3 ذرات. قد يكون من ذره واحده، وقد يكون من ذرتين، وقد يكون من 3 ذرات. خطوه خطوه مع بعض كده. اديني عنصر من ذره واحده. لا ارجع معايا خطوه خطوه كده. زمان السنه اللي فاتت انت خدت حاجه اسمها جدول الدوري الحديث، او الجدول الدوري الحديث. يسار الجدول ووسط الجدول كله ده ذره واحده. يعني لو انا كتبت لك ان ايه كده، سي ايه كده، سي يو النحاس كده، اف اي الحديد كده بالشكل ده، ده كده ذره واحده كله. طب مين العناصر المكونه من ذرتين؟ بص يا شباب كده، مجموعه في كلمه كنافه. ايه؟ ما تضحكش مني ثانيه واحده. بص كده، كنافه. ايه كنافه دي يا مستر؟ الكاف والنون والالف والف والهاء. خطوه خطوه معايا كده. مين الكاف؟ قال لي الكلور. مين النون؟ نيتروجين. مين الالف؟ اكسجين. مين الف؟ فلور. مين اله؟ هيدروجين. طيب معلش رموزهم يا مستر كده. رمز الكلور Cl2، ما انا قلت لك ذرتين يعني 2 جنب بعض. طب رمز النيتروجين N2. رمز الاكسجين O2. رمز الفلور F2. رمز الهيدروجين H2. دي كلها من ذرتين. انا بديك امثله بس عشان انت عندك اليود والبروم من ذرتين برضه. ايضا من 3 ذرات زي الاوزون O3، 3 ذرات اكسجين O3 مكون من 3 ذرات اكسجين، ده غاز الاوزون. يبقى واحده واحده. عناصر جزيء العنصر اللي هو زي بعض، بص معايا كده، ده صوديوم، ده كالسيوم، ده نحاس، ده حديد. دي عناصر مكونه من ذرتين. كلمه كنافه اهي، كلور
الكاف كلور، النون نيتروجين، الالف اكسجين، الف فلور، والهي هيدروجين. كلور Cl2، نيتروجين N2، اكسجين O2، فلور F2، هيدروجين H2. العناصر او العنصر المكون من 3 ذرات غاز الاوزون رمزه O3، وهكذا. اذا جزيء العنصر قد يكون من ذره، قد يكون من ذرتين، قد يكون من 3 ذرات. حلو جدا. بعد كده يا شباب جزيء المركب مكون من ذرات مختلفه. زي مين مثلا؟ اولا زي NaCl ملح الطعام، زي H2O بخار الميه، زي NH3 النشادر. اذا بص معايا، يعني ايه مثلا، يعني ايه ذرات مختلفه؟ هي ال Na زي الCl؟ قال لي لا ده صوديوم ده كلور. هي ال H2 زي ال O2 زي ال O؟ لا ده هيدروجين ده اكسجين. هي ال N زي ال H؟ لا ده مختلفين عن بعض. اذا جزيئات المركب مكون من ذرات مختلفه. يبقى واحده واحده. الماده، بعد كده تغير الماده، بعد كده تركيب الماده، بعد كده تركيب الجزيئات. الماده كل ما له كتله وحجم. تغير الماده تغير فيزيائي وتغير كيميائي. الفيزيائي تغير في الشكل الخارجي، والكيميائي تغير في التركيب الداخلي، بحيث ان الكيميائي يعطي مواد جديده. تركيب الماده مكونه من جزيئات، والجزيئات مكونه من ذرات. يعني جزيء اصغر جزء للماده يوجد منفردا. طب الجزيء اصلا مكون من ايه بقى؟ من جزيء عنصر وجزيء مركب. جزيء العنصر مكون من ذرات متشابهه، والمركب مكون من ذرات مختلفه. نكمل مع بعض كده يا شباب. ندخل بقى على التقيل. ايه تركيب الذره؟ قال لي ثانيه واحده يا مستر، مكونه من نواه وحول النواه الكترونات. يبقى مما تتكون الذره اهي نواه اللي هي في النص دي، وحواليها الكترونات. يبقى الازرق والاحمر ده اسمهم نواه، والبنفسجي ده اسمه الكترونات. يبقى لو كتبنا مع بعض كده واحده واحده، دي كده اسمها ايه؟ الكترونات. طيب دي اللي جوه دي اسمها النواه، الاثنين مع بعض. طب عرف النواه. جسم موجب الشحنه يوجد في مركز الذره. يوجد في مركز الذره. تاني، النواه جسم موجب الشحنه يوجد في مركز الذره. طب الالكترونات اجسام سالبه الشحنه تدور حول النواه. يبقى خليك معايا خطوه خطوه، امشي معايا واحده واحده. النواه دي كده جوه في قلب الذره، لكن اللي بره اسمها الكترونات. يبقى النواه جسم موجب الشحنه يوجد في مركز الذره. الالكترونات اجسام سالبه الشحنه تدور حول النواه. ده تركيب الذره. يبقى مما تتكون الذره؟ من نواه وحواليها الكترونات. النواه جسم موجب جوه الذره، والالكترونات اجسام سالبه حول النواه. طب نخش بقى على اللي بعد كده. نيجي للنواه. قلنا النواه هي ايه؟ جسم موجب جوه الذره. ايه؟ جسم موجب جوه الذره. طب الالكترونات سيبك منها دلوقتي. النواه بقى جواها ايه؟ مستر انت تعبتني معاك. بدات معايا حاجه كبيره اللي هي الماده، صغرتها خليتها جزيء. قلت كمان في حاجات احنا مش بنشوفها بعينينا اسمها الذره، وعايز تدخلني جوه الذره. والنعمه جوه الذره في جسمين، بروتونات ونيوترونات. دي كده اسمها بروتونات. مستر انا ملاحظ انك انت عملت شحنه موجبه فوق كده، ما عشان هي البروتونات جسم موجب. طيب ده اسمه النيوترونات. الازرق ده ان متعادل، خلي بالك معايا، موجب قصاد السالب. بص انا عملت ايه؟ موجب تحته سالب لازقين في بعض كده، يعني لغوا بعض. نيوترونات. يبقى جوه النواه في كام جسم؟ جسمين، بروتونات نيوترونات، بروتونات نيوترونات، بروتونات.
نيوترونات. تمام كده. طيب دي النواه، يبقى ايه تعريف النواه؟ فكرني كده. ايوه، جسم موجب الشحنه يوجد في مركز الذره. ايه مكوناته؟ بروتونات نيوترونات، بروتونات نيوترونات. ركز قول معايا تاني، بروتونات نيوترونات. البروتونات اجسام موجبه الشحنه موجوده جوه النواه. غنيها. اجسام موجبه الشحنه موجوده جوه النواه. قول تاني. اجسام موجبه الشحنه موجوده جوه النواه. كم كلمه؟ 5 كلمات. اجسام موجبه الشحنه موجوده جوه النواه. طلع 6. ماشي. طب النيوترونات اجسام دايما متعادله موجوده جوه النواه. يبقى كم جسم جوه النواه؟ 2 بروتونات نيوترونات، بروتونات نيوترونات. مين موجب؟ البروتونات. مين متعادل؟ النيوترونات. الاثنين مع بعض اسمهم ايه؟ اسمهم نواه. يعني النواه جسم موجب الشحنه يوجد في مركز الذره. نكمل مع بعض. اين تدور الالكترونات؟ يا مستر ده انت كاتب كده نقطه، كاتب لي كده في مسطر ثانيه واحده. انت لسه قال ايه؟ حول النواه. طب فين بالظبط؟ في مستويات الطاقة. يبقى أين تدور الإلكترونات؟ حول النواة في مكان اسمه مستويات الطاقة. طب معلش فهمني واحدة واحدة يا مستر كده. دي نواة موجب متعادل. فكرني انت كده. مين الموجب؟ ايوه ممتاز شاطر حبيبي، بروتونات. مين المتعادل؟ نيوترونات. تمام. دي النواه. طب مين اللي حوالين النواه؟ الالكترونات. يبقى بص لو انا رسمت لك كده، ده مستوى طاقه، ده مستوى طاقه، ده مستوى طاقه، ده مستوى طاقه. يبقى اين تدور الالكترونات؟ حول النواه. فين بالظبط؟ في مستويات الطاقه، في مستويات الطاقه. يبقى اين تدور الالكترونات؟ حول النواه. فين؟ في مستويات الطاقه. طيب نكمل مع بعض. المستويات دي عباره عن ايه؟ مدارات وهميه تدور فيها الالكترونات. تعالى واحده واحده بقى. بالنسبه للمستويات ايه عباره عن ايه؟ قال لي عددها 7. هم مين يا مستر؟ هم كي ال ام ان او بي كيو. الكي ده بيشيل 2، والال ده بيشيل 8، والام ده بيشيل 18، والان ده بيشيل 32 الكترون. دول مقررين علينا، والباقي اللي مش مقرر علينا اصلا. باقي ال7 يعني عندنا 4 بس. الاول بيشيل 2، والتاني بيشيل 8، والتالت اخره 18، والرابع 3 2 يعني 32. اغنيها لك تاني. الاول بيشيل 2، والتاني بيشيل 8، والتالت اخره 18، والرابع 3 2. يبقى الاول بيشيل 2، والتاني بيشيل 8، والتالت اخره 18، والرابع اخره كام؟ 3 2 32. يبقى بيشيل كام؟ خد واحده واحده. هم العدد بتاعهم كام؟ عددها 7. انا بتكلم على مين؟ على المستويات. كم مستوى؟ 7. مين هم؟ كي ال ام ان او بي كيو. الاول بيشيل كام الكترون؟ 2، والتاني 8، والتالت 18، والرابع 32. طب في ملحوظه مهمه جدا. المستوى ده بيشيل كام؟ بيشيل 18. المستوى بيشيل كام؟ 32. بس قال لك ان المستوى ده لما تيجي توزع فيه الكترونات ما تحطش اكتر من 8، وده ما تحطش اكتر من 8. ليه يا مستر؟ قال لك عشان تبقى الذره مستقره. اي مستوى ما يشيلش اكتر من 8. طب اقنعني واحده واحده كده. اديك مثال، مش بلاش اقناع. احنا 18 صاحب ماشيين مع بعض، داخلين فصول، اللي يلحق يقعد. تمام كده؟ فدخلنا فصل فيه 18 كرسي، 10 كراسي متكسرين و8 متصلحين. ايه اللي هيحصل؟ 8 هيقعدوا على متصلح، والباقي يروح الفصل اللي بعده. ده زي كده بالظبط. هنا كام كرسي في الفصل؟ 18. فيهم 8 سلام و10 بايظين.
فال8 قعدوا وبقيت زمايلك راحوا الفصل اللي بعده، زي كده بالظبط. يبقى لما تيجي توزع ما تحطش اكتر من 8 في اي مستوى، رغم ان ده بيشيل كام الكترون؟ 18. هو في 18 كرسي بس 8 منهم سلام والباقي متكسر، عشان تبقى الذره مستقره، عشان تبقى الذره مستريحه شويه. يبقى اذا المستويات كام مستوى؟ 7. هم مين؟ كي ال ام ان او بي كيو. بيشيلوا كام الكترون؟ الاول بيشيل، ايوه فكرني، 2، والثاني بيشيل 8، والثالث اخره 18، والرابع 32. بس اي مستوى ما يشيلش اكتر من كام؟ من 8 الكترونات. حبيبي ممتاز. طيب نكمل مع بعض ونشوف النقطه اللي بعد كده، كيفيه التوزيع. هديك مثال ونوزع مع بعض خطوه خطوه. تعال نقول مثلا ان 11. اعمل ايه يا مستر؟ بسيطه، اكتب كلمني بس مش شكرا، وتعمل اقواس كده. الاول بيشيل 2 من 11 9، يبقى ده ياخد كام؟ 8. 2 و8 10 من 11، يبقى ده 1. يبقى كده 2 8 1. بص انت معاك 4 شحاتين، الاول اسمه كي، والتاني ال، والتالت ام، والرابع ان. هتعدي على اول شحات كده، انت عايز كام يا حبيبي؟ هقول لك عايز 2 جنيه من الفلوس اللي معاك، اديله 2 جنيه. طب لو اتبقى معاك حط في اللي بعده، لو اتبقى معاك حط في اللي بعده، وهكذا. طب تعال نوزع مثلا ال اي 3. الاول يشيل 2 من 3، يبقى معاك كام؟ 1 بس خلاص. طب عايز اوزع 20. يلا كده لو شطور قول معايا، ها وزع معايا، فكرني اهي. الاول يشيل كام؟ 2، والتاني 8. 2 و8 10 من 20، باقي 10. احط 10 يا مستر هنا، ما هو 2 8 10 يبقى 20 كده. لا، يبقى انت كده ما فهمتش. انا قلت لك ما فيش مستوى يشيل اكتر من كام؟ من 8. يبقى دي يا بي دي كده غلط يا حبيبي. ثانيه واحده نقول مع بعض. دي كده 2 8 مش 10 8 2. طب ليه يا مستر؟ ما انا قلت لك ما فيش مستوى يشيل اكتر من ايه؟ من 8. فانت حط في ده 8 واطلع على اللي بعده. نقول تاني. طب يا مستر ينفع اقول 2 8 2 8؟ ما هو 20. قال لي لا، طالما طلعت المستوى الثالث املاه الاول ب8 واطلع اللي بعده. يبقى انت ما تبقاش ناصح وتنط كده مره واحده، لا، املى ده الاول. ده بيتملي بكام؟ ب8، يتملي وبعد كده يروح للي بعده. يبقى اذا التوزيع يا شباب، الاول ياخد منك 2 والتاني ياخد 8 لو معاك. يعني ايه لو معايا؟ يعني افرض مثلا يعني انا بوزع 9. يلا كده وزع ال9. 2 من 9 باقي كام؟ 7. يبقى خلاص هو 2 7. انت ما معكش 8، مش هتستلف، مش هتشحت. طب عايز اوزع 16. قول 2 8 6. خلاص خلصت كده. طب ده يا مستر ليه ما شالش 8؟ عشان اصلا انت اللي معاك اصلا 16، ف2 و8 و6 ال 16 خلص. يبقى ده اسمه ايه؟ اسمه التوزيع. خلاص كده يا شباب. يبقى اذا التوزيع انت بتوزع على المستويات اللي معاك. يبقى لو انا قلت لك تعالى ناخد امثله تاني، هنقول ايه ار 18. اعمل كي ال ام ان 4 مستويات. الاول ياخد كام؟ 2، والتاني 8، والتالت 8. طب يا مستر طب والرابع؟ ما انت ما معكش. اقف هنا. يبقى دول اصلا كام مستوى؟ اصلا كام مستوى؟ 3 مستويات بس. طيب عايز اوزع 21 او عايز اوزع 19 او عايز اوزع 20. كي ال ام ان قول معايا. الاول ياخد منك كام؟ 2 8 8 2. عايز اوزع 15. 2 8 5. عايز اوزع 19. قول 2 8 8 1. زي كده. يبقى مفيش مستوى يشيل اكتر من كام؟ من 8، عشان في حمار قال لي 2 8 9. اقول له لا، ما ينفعش نقول 9 عشان المستوى ما يشيلش اكتر من 8. الحمار قاعد معانا مش مشكله. طيب نقول تاني. الحمار هتشوفوه دلوقتي في اخر الحصه ان شاء الله.
طب ايه اهميه المستوى الاخير؟ حلو جدا. تعال نوزع كده عنصر واقول لك ايه اهميه المستوى الاخير خطوه خطوه كده مع بعض. لو قلنا مثلا ان 11 توزيعه ايوه 2 كام؟ 8 1. طب عايز اوزع 16. وزع 2 8 6. عايز اوزع 20. اتنين 8 8 2. المستوى الاخير ده يا شباب مش دايما المستوى الرابع، يعني ده كده المستوى الاخير هو المستوى الثالث. هنا اخره كام؟ 1. هنا اخره كام؟ 6. هنا اخره كام؟ 2. ده اسمه غلاف التكافؤ. يبقى اخر مستوى انت حطيت فيه الكترونات اسمه غلاف الايه؟ التكافؤ. مش فاهم؟ يعني هنا الغلاف المستوى ده المستوى الكام؟ ده الاول الثاني الثالث. يبقى مين المستوى الاخير هنا؟ الثالث. هنا الاول الثاني الثالث. يبقى ايه اهميه المستوى الاخير؟ يسمى غلاف التكافؤ. يبقى ده غلاف تكافؤ وده غلاف تكافؤ وده غلاف تكافؤ، رغم ان ده المستوى الثالث وده المستوى الثالث، ده المستوى الثاني الرابع. الاول الثاني الثالث الرابع. طب ايه رايك لو وزعنا الثلاثه 2 1؟ يبقى ده برضه غلاف التكافؤ اللي هو المستوى الثاني هنا برضه. يبقى اي مستوى اخير بعيد عن النواه اسمه غلاف التكافؤ. حلو جدا. اذا هنا اخره كام؟ 1. يبقى كده الذره دي احاديه. طب ده اخره كام؟ 3. يبقى ثلاثي. اخره كام؟ 2. يبقى ثنائي. اخره كام؟ 1. يبقى احادي. مستر هو مفيش الا التكافؤات دي؟ لا. افرض بوزع 17. وزع 2 8 7. اخره كام؟ 7. يبقى احادي. طب لو 2 8 6 يبقى ثنائي. طب 2 8 5 يبقى ثلاثي. ايه ده يا مستر؟ ثانيه واحده انا مش فاهم برضه، ما فهمتش الحته دي. لا يا حبيبي، لو عندك العنصر اخره 1 او اخره 7 يبقى احادي. لو عندك 2 و6 يبقى ثنائي، ده اخره. لو عندك 3 و5 يبقى ثلاثي. طب لو 4 يا مستر يبقى رباعي. بس خلاص. يبقى 1 و7 احادي، 2 و6 ثنائي، 3 و5 ثلاثي، 4 رباعي. صح كده؟ طيب نكمل مع بعض ونشوف الدنيا ماشيه ازاي. في ملاحظتين كده مهمين جدا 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 جدا. ايه بقى؟ علل النواه موجبه. بص الاغنيه دي. والنواه موجبه الشحنه. ليه موجبه الشحنه؟ علشان فيها بروتونات. ايوه صح كده. يبقى علل النواه موجبه الشحنه لاحتوائها على البروتونات الموجبه. والنواه موجبه الشحنه ليه موجبه الشحنه؟ علشان فيها بروتونات. يعني ايه بروتونات؟ اجسام موجبه الشحنه موجوده جوه النواه. شفت؟ وده سهل اهو. تاني، والنواه موجبه الشحنه ليه موجبه الشحنه؟ علشان فيها بروتونات. يعني ايه بروتونات؟ اجسام موجبه الشحنه موجوده جوه النواه. عسل. مستر انا مش فاهم، انت عمال تغني بس. تعال افهمك. دي النواه، ده بروتونات ودي نيوترونات. ركز معايا كده. النيوترونات متعادله صح؟ يعني الموجب لغى السالب والموجب لغى السالب، فكده اتبقى مين معاك؟ ده موجب ده موجب، ده متعادل ده متعادل. الموجب لغى السالب والموجب لغى السالب، فاتبقى مين معاك كده؟ اتبقى الموجب بس جوه النواه. مين الموجب؟ البروتونات. يبقى اذا ليه النواه موجبه؟ لاحتوائها على البروتونات الموجبه. طب ليه الذره متعادله؟ هو يعني ايه متعادل؟ يعني الموجب قد السالب. طب مين الموجب ومين السالب؟ البروتونات موجبه
والالكترونات سالبه. يبقى لو جالي سؤال في الامتحان علل الذره المتعادله، لان عدد البروتونات الموجبه يساوي عدد الالكترونات السالبه. يبقى لو غنيناها تاني، والذره كلها متعادله. ليه كلها متعادله؟ فيها الموجب قد السالب. مين الموجب مين السالب؟ بي بروتونات، اي الكترونات. ايوه يا عم غني معايا، ما تخافش ما تقلقش، هي كيمياء. حلو جدا. طيب بالنسبه للجزء اللي جاي ده، حلو قوي. يبقى الملاحظات: ليه النواه موجبه؟ لاحتوائها على البروتونات الموجبه. ليه الذره متعادله؟ لان مجموع البروتونات الموجبه يساوي مجموع الالكترونات السالبه. نكمل ونقول ازاي نكتب عنصر. قال لي عندنا طريقتين لكتابه العنصر، الحرف الاول كابيتال والثاني سمول. يعني مثلا لو انا اكتب ان ايه اهو، ان ايه سي يو، ده لو حرفين. طب لو حرف واحد يبقى حرف واحد كابيتال، زي ان نيتروجين، زي سي كربون، زي اس كبريت، زي او اكسجين. يبقى لو حرفين، حرف الاول كابيتال والثاني سمول. طب افرض يا مستر عكست، انا كتبت ان ايه يبقى انت حمار. طب كتبت ان ايه يبقى انت جاموسه. طب كتبت ان ايه يبقى انت بقره. ما ينفعش تكتب الكلام ده كله خالص. ان ايه كابيتال سمول بس، خلاص مش اكتر من كده. اذا تكتب العنصر بحرفين، حرف كابيتال حرف سمول. طيب نرجع تاني ونقول ازاي نعبر عن الذره. قال لي عندي عددين، كتلي وذري. العدد الذري تحت والكتلي فوق. الذري ده يا شباب ركز قوي علشان اللي جاي ده مهم، وهنا بنبتدي نلخبط شويه. خطوه خطوه مع بعض كده. العدد ده اسمه ذري. هو ايه بقى في الذره؟ هو العدد الذري هو البروتونات، هو الالكترونات، هو اللي بيتوزع. يعني هو البروتونات الموجبه، عشان تعريف العدد الذري هو مجموع البروتونات الموجبه. مش انت لسه قايل الذره متعادله؟ لان مجموع البروتونات الموجبه يساوي مجموع الالكترونات السالبه. يبقى ال 11 دي لو قال لي مين الموجب هو ال 11، طب مين السالب برضه هم ال 11 عشان الذره متعادله. طب هو اللي بنوزعه، يعني هنوزع ال 11 نوزعها ازاي؟ قول 2 8 1. طيب حلو جدا. ازاي يا مس كده انت في مشكله؟ طب ايه رايك لو قلنا مثلا ايه ال 13 27؟ مين ده؟ البروتونات. مين ده؟ الالكترونات. طب وزع 2 8 3. تمام جدا كده. طب حلو جدا، ونمشي مع بعض خطوه خطوه. ازاي نجيب النيترونات؟ قال لي اطرح اللي تحت من اللي فوق. يعني ايه مثلا؟ اللي فوق كام؟ 27 واللي تحت كام؟ 13. يبقى ان بتساوي 27 ناقص 13 هتساوي 14 نيترون. اقول لك على خطوه حلوه قوي تريحك. كام ده؟ 27. ده كام ده؟ 13. اكتب هنا 14. ايه ال 14 دي؟ النيترونات. جبتها منين؟ الكتلي ناقص الذري. يبقى النيترونات هي مين؟ الكتلي ناقص مين؟ الذري. هي مين؟ الكتلي ناقص مين؟ الذري. طيب في مشكله كده؟ مستر ما الكيمياء حلوه اهي، امال بينتحروا ليه؟ ما انا هخليك تنتحر دلوقتي، استنى بس. ازاي نوزع العدد الذري؟ احنا لسه قايلين على المستويات. اوزع ازاي؟ قلنا الاول بيشيل 2 والتاني بيشيل 8 والتالت اخره 18 بس ما تحطش اكتر من 8 والرابع اخره 32 ما تحطش اكتر من 8. ملحوظه هامه: اي مستوى ما يشيلش اكتر من 8 عشان تبقى الذره مستقره. في مشكله كده؟ تيجي نلعب سوا؟ يلا مع بعض، هي دي الكيمياء. بص معايا كده. قال لي عنصر
وضح بالرسم التخطيطي لتوزيع الكترون عنصر Mg12 24. انا قلت لك اعمل فكيره صغنونه كده قبل ما تحل. تعمل ايه؟ اطرح اللي تحت من اللي فوق. يعني كام؟ يعني 24 ناقص 12 بيساوي 12 هنا. مين ال 12 دي؟ النيوترونات. تعال نحل مع بعض يلا. قبل ما تحل خالص، قبل ما تحل يعني انت ايه مع نفسك كده. ماشي تعال نجرب كده. يلا مع بعض يا شباب. النيوترونات قلنا ايه؟ ها؟ 24 ناقص 12 هيساوي 12 نيوترون. الالكترونات انا لسه قايل لك اللي تحت ده هو مين؟ الالكترونات. يبقى 12 عربي وانجليزي اهو. بص مش بحرمك من حاجه. طيب الكترونات المستوى الاخير احنا ده هنوزعه. يلا كده وزع معايا. ها قول 2 8 2. يبقى هنا كام في المستوى الاخير؟ 2. كم مستوى طاقه مشغول بالالكترونات؟ كم في المستوى فيه الكترونات؟ دول كم مستوى؟ 3. الله عليكم يا رجاله، بسم الله ما شاء الله. هي مش كيمياء بس كيمياء. يلا ركز معايا. تعال نلعب مره ثانيه مع بعض. يلا كده. عنصر تتوزع الكتروناته في 3 مستويات ويدور في المستوى الاخير نفس المستوى الاول والبروتونات قد النيوترونات. احسب العدد الذري. ايه؟ لا يا مستر احنا ما اتفقناش على كده. الكيمياء دي لا. بسم الله ما شاء الله. انت تذاكر وياتيك الخازوق من كل مكان. ركز معايا كده واحده واحده. قال لي كم مستوى؟ قال لي 3. يبقى اكتب اكس خطوه كده 2 8. ايه مثلا انت بتعمله ده؟ طب انا ما اعرفش المستوى الاخير كام. ما هو قال لي بقى هما 3 مستويات. طالما 3 مستويات يبقى الاول والثاني مليانين. الثالث انا ما اعرفوش بس هو قال لك عليه. قال لك المستوى الاخير قد الاول يبقى 2. عسل. كده احنا جبنا الايه؟ العدد الذري اللي هم دول. يعني كام؟ يعني 12. هو العدد الذري هو مين؟ هو البروتونات. بص لو انت لاحظت معايا قال لك ايه؟ وعدد بروتوناته يساوي نيوتروناته. يبقى البروتونات كام؟ 12 والنيوترونات كام؟ 12. طب الكتل كام؟ مش الكتل مجموع البروتونات والنيوترونات؟ يبقى 12 زائد 12 هيساوي 24. تمام؟ طب السؤال اللي بعده. نلعب لعبه كمان. عنصر الكتلي 23 ويلف في 3 مستويات والكترونات المستوى الاخير نص الاول. طب ماشي. اكس 23 فوق 23. كم مستوى؟ 3. الاخير نص الاول 2 8 كام؟ 1. ايه دول؟ هم دول مين يا مستر؟ هم الذري. يبقى ده 11. العدد الذري 11. طب كم نيوترون؟ مش انت لسه قايل يا مستر بعضمة لسانك اطرح اللي تحت باللي فوق. يبقى 23 ناقص 11 بيساوي 12. دون توري خالص. عادي يا معلم، ايه المشكله؟ هي كيمياء مش محتاجه يعني. ماشي. نيجي للسؤال اللي بعده. هوبا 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 هوبا. هسيب لك 5 دقايق وتحل السؤال ده، ولو حليته اكتب لي في الكومنتات وابعت لك 100 جنيه يا عم. لا عشان ما اظلمكش. لا عشان لربما ادفع كتير هبعت لك 20 جنيه عشان نبقى بس ايه صراحه مع بعض. ذره عددها الكتلي 39 وعدد البروتونات اقل من النيوترونات بمقدار 1. اوجد العدد الذري. عادي يا مستر. بص معايا اكتب اكس. عادي يا مستر. عادي جدا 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 جدا. يعني انا شاطر في الكيمياء
وممتاز ومش هكسفك دلوقتي، هحل معاك. بص اهو هكتب اكس، انت اتعلمتني اكتب اكس عادي ماشي. قال لي الكتل 39 اهو 39. قال لي ايه بقى؟ وعدد البروتونات اقل من النيوترونات بمقدار واحد. يعني لو انا مثلا مش هنا هنقول هنا النيوترونات وهنا البروتونات، تمام كده؟ النيوترونات اقل من البروتونات بمقدار واحد. ايه رايك نعتبر دي س ونعتبر دي س ناقص واحد؟ ما انا ما اعرفهمش. انت مستر ليه فرضتهم؟ عشان هو قال لي كده ان ده اقل من ده بواحد، فانا ولا اعرف ده ولا اعرف ده، فهنفرضهم اعداد. نعتبر ده س وده س ناقص واحد. طيب مش القانون بيقول الكتلي بيساوي البروتونات زائد النيوترونات؟ يلا نقول مع بعض. هو احنا قلنا البروتونات مين؟ س ناقص واحد. قلنا النيوترونات مين؟ س، يبقى دي زائد س. بص معايا كده، ركز معايا دول، عوض بقى. دي كام؟ 39 تساوي ايه دي؟ س. وايه دي؟ س وس، يعني 2 س. عسل. ده ايه ده؟ ناقص واحد. انا عايز مين؟ عايز س. في الحساب بيقولوا او في الرياضه بيقولوا ايه؟ ودي ده بعكس الاشاره، يبقى س ده الواحد يروح بعكس الاشاره باشاره مخالفه، يروح باشاره ايه؟ موجب، صح كده؟ يبقى اذا اصبحت المساله 39 زائد واحد يعني كام؟ يعني 40. ماشي. معلش نقول من الاول. احنا قلنا ايه؟ اكس 39 دي س ناقص واحد ودي س، صح كده؟ يبقى الكتلي بيساوي البروتونات زائد النيوترونات. البروتونات كانت ايه؟ اهي س ناقص واحد زائد س يساوي كام كله؟ 39. عوض معايا. هنودي بعكس الاشاره باشاره موجبه، يبقى 40 تساوي 2 س، عشان دي س ودي س مجموعهم كام؟ 2 س. انا عايز مين؟ س. نقسم على كام؟ على 2 هنا وعلى 2 هنا، يبقى س دي تساوي 20. عوض. دي كام كده؟ 20. ودي س ناقص ايه؟ 1. 20 ناقص 1 يبقى 19. يبقى اذا العنصر اصبح ايه؟ هنا كام؟ 39. هنا كام؟ 19. هنا كام؟ 20. يبقى البروتونات كام؟ والنيوترونات كام؟ هو قال لي كده على فكره، البروتونات اقل من النيوترونات بمقدار واحد. بس خلاص، هي دي الكيمياء يا حبيبي، ما تقلقش يا بابا، هي دي. ايوه كده. اخر حاجه، ازاي نكتب مركب؟ قال لي لازم تحفظ التكافؤات. مين التكافؤات؟ احاديه، ثنائيه، ثلاثيه، رباعيه. الاحاديه مجموعه في كلمه فص لب بكفيه. فص لب بكفيه يعني ايه يا مستر؟ الفص دي فص لب بكفيه. الفه دي فلور صوديوم ليثيوم بوتاسيوم بروم فلور يود هيدروجين. ماشي. المجموعات بقى، ال NH4 دي المجموعة العاقة الوحيدة الموجبة. ال HCO3 دي اسمها أمونيوم، دي اسمها بيكربونات،
دي اسمها مجموعة النترات NO3. دي اسمها مجموعة النيتريت NO2. نيتريت. دي كده المجموعات اللي هي الأحادية. طب المجموعات الثنائية موجودة في كلمة إيه؟ ركز معايا. أخ مركز أو أخ مركز. ألف أكسجين، خ خرسين. هتكتبها معايا، ألف أكسجين، خ خرسين، ميم مغنيسيوم، ر رصاص، كاف كالسيوم، زاي زئبق. والمجموعات كربونات وكبريتات. تمام كده. دي المجموعات ايه؟ الثنائيه والعناصر الثنائيه. الثلاثيه موجوده في كلمه اذن. مين هم الاذن بقى؟ ركز معايا. الالف دي ألمونيوم، زئبق. الالف ألمونيوم، ذهب نيتروجين. والمجموعة الثلاثية اسمها مجموعة الفوسفات BO4. دي كده المجموعات الذرية الأحادية والثنائية والثلاثية، وكمان هناخد عناصر كده مشتركة منها الأحادي والثنائي والثلاثي والرباعي برضو. طيب في عناصر هي أكتر من تكافؤ زي الحديد مثلا ثنائي وثلاثي، وده اللي عندك في منهجك بس. طيب أنت نستفيد إيه من الكلام اللي أنا كتبته ده قبل كده؟ قال لي نكتب مركب. طب إزاي نكتب مركب؟ حط الرمز تحت الاسم والتكافؤ تحت الرمز وبدل. حط الرمز تحت الاسم والتكافؤ تحت الرمز وبدل. حط الرمز تحت الاسم والتكافؤ تحت الرمز وبدل. مش فاهم يا مستر. قال لي تعالى نكتب مركب زي كده مثلا. المركب ده كربونات الكالسيوم اهو. اكتب معايا كده كربونات الكالسيوم. حط رمز تحت الاسم اهو CaCO3. والتكافؤ تحت الرمز 2 قصاد 2 راحوا مع بعض، يبقى ده يتكتب كده الشمال شمال واليمين يمين CaCO3. خلصت كده. طب عايز اكتب المركب ده نترات الألمونيوم. اكتب الاول كده نترات الألمونيوم. رمز الألمونيوم Al. رمز النترات NO3. تكافؤ الألمونيوم ثلاثي والنترات أحادي زي بعض؟ لا، يبقى يعكسوا ده كده وده كده. يبقى Al الواحد ما بيتكتبش، NO3 باي 3 كده. طب عايز اكتب مثلا اكسيد الصوديوم. اهو اكتب بالعربي الاول اكسيد الصوديوم Na O2. ده واحد وده 2. بضرب ده كده واضرب ده كده يبقى Na2O. عايز اكتب مثلا يوديد الذهب. تعال نشوف. يوديد الذهب AuI. ده ثلاثي وده احادي كده وكده، يبقى Au الواحد ما بيتكتبش I3 زي كده. خلاص ده كده كتابة العناصر. وبكده يا شباب احنا انتهينا من حصة التأسيس. مهمة جدا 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 جدا. اشوفكم ان شاء الله في بداية شرح المنهج. اشوفكم على خير. السلام عليكم.